ما هي أمنيتك في عواقب هؤلاء؟ أشخاص تسببوا في قتل ملايين البشر ولن تتخيل كيف كانت نهايتهم مأساوية. عبر التاريخ مرت على هذه الأرض شخصيات تحكمت بمصائر الشعوب وقادت العالم نحو شلالات من الدماء. أرقام مرعبة من الضحايا سقطت بسبب قرارات مجنونة وحروب طاحنة وسياسة تجويع لا ترحم. وهؤلاء الأشخاص الذين سلبوا حياة الملايين من البشر لم ينجو معظمهم من نهايات مظلمة ومأساوية، وكأن التاريخ أصر على أن يكتب فصولهم الأخيرة بالخوف والألم والندم. على سبيل المثال، أضخم من تسبب في الخسائر البشرية هو موت سي تونغ في الصين، الذي يتراوح عدد ضحاياه بين 40 إلى 75 مليون قتيل. رقم مرعب وليس بسيط، يعني بحجم عدد سكان تركيا أو إيران أو إثيوبيا حاليا. يعني بسبب تونغ وسياساته الزراعية القاسية أدت إلى مجاعة تسببت في موت ملايين البشر. وعواقب قراراته أنه عاش سنواته الأخيرة عاجزا وطريح الفرش، تتصارع الأمراض في جسده حتى انطفأت أنفاسه وسط عزلة صامتة. وقبله كان القيصر الحديدي للاتحاد السوفيتي جوزيف ستالين، الذي أعدم ونفى الملايين وتسبب في مجاعات مرعبة قتلت ما يقارب 40 مليون إنسان. لكن نهايته كانت مثيرة للشفقة، أصيب بسكتة دماغية في مقره الخاص وظل ملقيا على الأرض لساعات طويلة وهو يعاني، لدرجة أنه لم يجرؤ أحد من حراسه الدخول إلى مقره لإنقاذه خوفا منه، لأن من يدخل بدون إذنه يقتل مباشرة. ليموت جوزيف وحيدا وهو يصارع الألم. أما الإمبراطور المغولي جنكيز خان الذي تسبب في مقتل قرابة 40 مليون قتيل ومسح مدنا بأكملها عن وجه الأرض وقتل ما يعادل 10 سكان العالم في زمانه، فلم تكن نهايته على أرض معركة حاسمة كما كان يتمنى، بل انتهى به المطاف بسقوط مهين من على حصانه ليعاني من إصابات بالغة أدت إلى نهايته. ولم يكن أدولف هتلر بأفضل حال، وبعد أن تسبب في مقتل ما يقارب 35 مليون مدني وأطلق شرارة الحرب العالمية الثانية وأعدم الملايين، وجد نفسه محاصرا تحت الأرض في مخبأ مظلم صغير في برلين، وضع الفوهة على رأسه وأنهى حياته بيده لينتهي به المطاف. حتى في أفريقيا نجد الملك ليوبولد الثاني ملك بلجيكا عندما احتل دولة الكونغو بسنة 1885 واعتبرها ملكيته الخاصة. وصل عدد الضحايا إلى 15 مليون قتيل بسبب الاستغلال والوحشية لشعب الكونغو، حتى أنه قام باستبعاد السكان المحليين لاستخراج المطاط والعاج لصالح ملكيته الخاصة، واستخدم أساليب البتر والتعذيب والتجويع والعمل القسري القاتل. والنهاية أن حياته انتهت بآلام معوية حادة، ناهيك عن السب والشتائم ضد جثمانه أثناء جنازته. وفي آسيا كان القائد العسكري الياباني هيديكي توغو الذي تسبب في مقتل 5 ملايين قتيل بسبب تطبيق تجارب بشرية مرعبة. والنهاية أنه واجه حبل المشنقة بعد أن فشل في محاولة انتحار ليدان كمجرم حرب وينفذ فيه الإعدام أمام العالم، ناهيك عن بول بوت الذي تسبب في مقتل 2 مليون قتيل وحول كمبوديا إلى حقول الموت وقضى على ربع شعب كمبوديا في ذلك الوقت. والنهاية أنه أثناء قضاء أيامه الأخيرة محتجزا في كوخ صغير وسط الأدغال توقفت أنفاسه بنوبة قلبية مفاجئة وهو ينتظر أن يساق إلى المحاكمة. دروسا قاسية يسجلها التاريخ لنا، فمهما بلغت القوة ومهما امتد السلطان ومهما أزهقت من أرواح، فإن النهاية دائما ما تأتي لتذكر هؤلاء بأنهم مجرد بشر، وأن الظلم لا يخلف ورائه سوى الذعر والدمار والنهاية الشقية. ونختم هذا الفيديو بهذا السؤال لك يا عزيزي المتابع: ما هي أمنيتك في عواقب هؤلاء؟ وكالعادة لا تنسى تتابعني واضغط على زر اللايك لنستمر أكثر، وشكرا لكل من وصل معنا إلى الدقائق الأخيرة.